السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن أفضل مضاد سموم بشري نستخدمه للحمام، وكمان برضه هنتكلم عن الأسباب اللي احنا لازم نستخدم فيها مضاد للسموم، سواء كان مضاد للسموم بشري أو كان مضاد سموم بيطري. طبعا من ضمن الحاجات اللي احنا بنستخدمها هي الأعلاف او العلف، سواء بقى كنت بتستخدم علف نامي او كنت بتستخدم علف الحمام اللي هو العلف العادي اللي احنا كلنا عارفينه، او العلف الحياني اللي هو العلف البياض. طبعا في فرق بين انواع الاعلاف اللي احنا بنقدمها للحمام. عندنا العلف النامي اللي هو علف التسمين اللي بيساعد على تسمين الزغاليل بسرعة وبيساعد على نمو الزغاليل. وعندنا النوع التاني اللي هو العلف الحياني او العلف البياض اللي الناس بتستخدمه العلف لزيادة البيض. مهم جدا طبعا ان احنا نستخدم مضاد للسموم، سواء كان مضاد سموم بشري او كان مضاد سموم بيطري. طبعا برضو مضاد السموم ده بيفيدنا في حاجات تانية زي الناس اللي ما بتغسلش الكلفة. إن طبعا غسيل الكلفة ده اتكلمنا عليه قبل كده يا جماعة، وقلت ان غسيل الكلفة ده اكبر غلط، وانك لما تيجي تشتري الكلفة كل شهر يا ريت تشتره من مكان كويس، والكلفة تكون كويسة ما يكونش فيها اي بودرة تعفير او اي كيماويات، علشان ما تسببش مشاكل عند الحمام بتاعك. ومضاد السموم اللي هنستخدمه النهاردة هو ان شاء الله هيكون معانا الهيباتيك، وهو مضاد سموم بشري. ده بقى زي ما قلنا بنستخدمه من 5 ل10 سنتي على كل لتر مية. ده بالنسبة للعلاج الجماعي. ولو عايزين نستخدمه فردي بندي سنتي في الفم مباشر، وبيكون مرة واحدة في الأسبوع. طبعا ده بالنسبة للعلاج الفردي. والعلاج الجماعي برضو بنستخدمه مرة من مرتين في الشهر. ده كافي جدا ان هو يمنع اي سموم تيجي للحمام بتاعك. ولو احنا ما عندناش دلوقتي او مش عارفين نجيب الهيباتيك ومش عارفين نوصل له، فدلوقتي احنا عندنا البديل ليه وهو الخل العادي، او ممكن تستخدم خل تفاح. والاستخدام بطريقة الاستخدام بتكون من 5 سنتي على كل لتر مية، وده برضو بيكون مرة او مرتين في الشهر. وبكده تكون قدرت تحمي الحمام والإنتاج عندك من السموم. وده كان فيديو في السريع كده، نتمنى دعم الفيديو. ولو انت مش مشترك في القناة اشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد.